السلام عليكم يا أحلى متابعين، مرحبا بكم في القناة. اليوم غادي نقدم لكم حلقة مشوقة ومليئة بالأحداث من مسلسلنا الرائع سلامات أبو البنات الجزء الثاني قبل عرضه على MBC 5. بداية الحلقة غادي نشوفوا أمينة كتدور في الزنقة تالفة ومهمومة، غادي تجلس تستراح في واحد الكرسي قدام واحد الباب تاع العمارة. فغادي يخرج الكونسياج وغيقول ليها اش كديري هنا الالا، غتقول ليه انا غير كنستراح، غيقول ليها ممنوع. فغادي تضطر انها تمشي. ننتقلوا عند المختار، كيمشي ويجي معصب. لطيفه كتصوني لتوريا لكن توريا ما كانش كتجاوب، وغيقول ليها المختار عاودي عيطي، والو توريا ما كتجاوبهمش. المختار معصب وغيقول زوينه هادي البنت ركبات في طوموبيل، ما تبعها ما سول عليها ما عرفها فين غادا، هادي رجله هادي. غتقول ليه لطيفه المختار راه بنتك اللي غالطه، كان خاصها تشاور مع راجلها وتقول ليه فين غادا. غيقول ليها وعلاش ما تبعهاش. عمر غيجي غيقول ليه كنت باغي نتبعها ولكن طوموبيل طارت ما عندي ما ندير. المختار غيقول ليه طوموبيل عرفتي شكون صايقها، عرفتي شكون اللي داها. غيقول ليه لا ما عرفت شكون، عرفتكم قلتها ليك. غيقول ليه عمي المختار دابا غير نبردو شويه نتسناو، الا ما جاتش عاد نشوفوا اشنو غنديرو. المختار غيقول ليه مزيان واخا سيدي تا هادي مزيانه. لطيفه سيري وجدي واحد البراد تاع اتاي وديري فيه الشيبه ونبركو مربعين اللي دينا تنشوفوها واش غتجي ولا لا، هادشي اللي بغيتي. غتقول ليه لطيفه عمر راه عنده الصح برد شويه. غيقول ليها واخا لالا ها حنا مبردين، وغادي يمشي يجلس في واحد البلاصه. امينه بقات كدور ما عرفات فين تمشي، مشات عند ولدها وجرى عليها. غادي تقرر انها تمشي للدار ديال كامل، فغادي تبغي تحل بالساروت ما بغاش يتحل، وغتبقى تقول كامل عفاك حل عليا. غتخرج واحد جارتها غتقول لها لالا امينه عينا معاك، كنقولوا ليك خدمي شي خدمه ما تبقايش معاه وتبقاي في هاد الحاله. غادي يجي حتى واحد السيد اخر جارها وغادي ينصحها كذلك باش تخدم وما ترجعش لراجلها. غتقول لهم ما كتعرفوش فين ما مشيت غيدير ليا الشوهه، ما كتعرفوش. غتقول لها الجاره واشنو غتبقاي تاكلي في العصا، حنا راعينا فيه كنقولوا ليه هادشي اللي كدير راه حشومه ولكن الله يهديه. غادي نشوفوا بان الكامل غادي يخرج وغيقول لهم عاوتاني نتوما واش كتوحموا على باب داري، غادي تحسبوا شحال كاينه من خطوه من هنا لخربتكم ولا ما غادي يعجبكم حال. وغيجري عليهم غيقول امينه اشنو تقطع بك الحبل حتى تزوري الزاويه، دخلي وقت ما بغيتي وتخرجي وقت ما بغيتي. دابا كل ما كنت كنخاف الله كنت نخليك بيته في الزنقه، ولكن ما غاديش ندوزها ليك، مشيتي وسمحتي فيا. وغادي يدخلها للدار. انتقلوا عند توريا، وصلت لدار رادي غيرحب بها وغيطلب من عصام باش يجيب ليها القهوه. واخا هي رفضاتها بزز عليها تشربها وعطاها ليها بلا سكر. الرادي غيقول توريا انا عارف اشنو كيدور في راسك، بزاف ديال الاسئله، ولكن انا بغيت نتعرف على العروسه ديالنا وبغيت غير نفسر ليك شنو المشكل بيني وبين عمر. عمر تبدل بزاف، مات والديه في كسيده. غتقول ليه عمر قال لي بيني وبينك مشاكل. عمر غيقول ليها عمر بالخفه ديالو دابز مع والديه وتقلبت به الطوموبيل وقال ليك انا اللي قتلتهم، هو اللي قتلهم. ومن بعد بقى كيقول الناس كلينا ليه رزقه ورزق باه كان معروف بالقمر والقصارى. النهار اللي بغينا نرجعوا الفلوس لعباد الله قال لي كلينا ليه رزقه، واش انا غادي ناكل ليه رزقه؟ غيقول ليه عصام بابا ما تعصبش راسك. غيقول ليه الراضي كيفاش ما نعصبش راسي، قول ليها على زينب وعمر. عصام غيبغي يهضر، زينب غتقول لي عمي عفاك. غيقول ليها الراضي زينب سكتي خليه يقول ليها. توريا غتقول لهم انا بغيت نعرف. عصام غيقول لهم انا وعمر كنا بحال خوت، واحد النهار خرجنا ودرنا اكسيدون ومن بعد مشينا للكلينيك تماك فين غنتلاقى مع زينب، كانت انفيرميير بغيتها واخا هادشي سبقني خطبها بغا يحيدها ليا. غيقول ليها الراضي واخا هكاك حنا مشينا وخطبنا ليه زينب، ونهار بغينا نجوجوهم هرب سمح فيها، ما هي مجوجه
وانا حيت الشرف ديالها وديال العائله مهم بالنسبه ليا زوجت زينب العصام. زينب غادي تقلق لانه هان الشرف ديالها، غتبغي تمشي غيحبسها عصام لكن غتضرب فيه وغتمشي. توريا غتقول للرادي عمر ما عاود ليا هادشي. غيقول ليها عمرو ما غيقول ليك، دايما كيخبي الحقيقه. انتقلوا عند رقيه كتهضر مع حسام ولدها اللي مسافر في الخارج وغتسولو واش غادي يجي. غيقول ليها انا راه عندي خدمه بزاف مشغول، ما كنفكرش نجي المغرب، عندي خدمه كثيره. غتقول ليه الخدمه دايما نفس الهضره، واش مرتك نيرمين هي اللي منعاتك؟ غيقول ليها لا، هي راه محتاجه ليا. غتقول ليه ايوا مزيان، محتاجه لك، يلا بقى معاها. وغتقلق وغتقطع عليه الاتصال. انتقلوا عند سفيان. غادي يلقاو الدار تاع الكامل وغادي يمشي يدق بالجهد في الدار. غادي يحل كامل غيقول ليه مبارك بغيت اختي امينه. كامل غيقول ليه ما كاينه حتى وحده هنا سميتها امينه. غيقول ليه سفيان هضر مقاد ولا نهضر معاك بايدي. غيقول لهم انا قلت لكم ما كاينه حتى شي وحده في هاد الدار سميتها امينه، انا عايز سيليباتير. غيقول ليه مبارك صافي عطينا اختي بلا مشاكل، انت راه كتعرفني مزيان وكنعرفك مزيان. غيقول ليه الكامل حتى انا غنجيكم من الاخر، هاديك اللي كتهضر عليها، هاديك اللي ما كتسماش خوناتني قجقجات ليا الدار ومشات الا بانت ليكم قولوها ليا. غادي يدخل سفيان غيدفعو غيدخل الدار يقلبوا على امينه. الكامل غيقول لهم بالغوات واش صحابوا راسكم في فندق، درمتو هجمتو عليا في داري. سفيان غادي يطلب من يوسف باش يطلع يقلب الدار الفوق. الكامل غيبدا يغوت وغيقول وكيضربوني عيطوا البوليس، عيطوا عباد الله هاجمين عليا. سفيان غيقول ليه جبد موي صاحبي. غيقول ليه اهلا انت ولد امينه. غيقول ليه واش صحابني يا صاحبي انا مخبيها، واش هي موليكه مخبيها في شي بلاصه؟ وغيبقى يغوت ثاني. غيقول ليه سفيان واخا تفرقع شويه يوسف غادي يجيب امينه، غادي يمشي عندها سفيان يلا غيقيسها فغادي تقصح. غيمشي عند الكامل غيقول ليه ضربتيها الشماته. غيقول ليه لا. يوسف ومبارك غادي يطلبوا من سفيان باش يمشيو باش سفيان ما يضربش الكامل، لكن سفيان ما غادي يمشي حتى يضربه. غيقول ليه الكامل صافي هذا هو جهدك، هادشي كيوقع ليا غير منين كنحيد بوشون ديال القرعه بفمي. بغيتو ديروا في راسكم الفراجه وتفرجوا مزيان في الكامل، تفرجوا مزيان في الكامل اشنو كيسوى. غادي يجبد الساروت وغيسد عليهم الباب وغادي يبقى يغوت ويبكي. يوسف غيغوت غيقول لهم راه غادي يعيط علينا البوليس، وامينه كانت فرحانه لانها اخيرا جا ولدها يحميها. اخيرا توريا غادي توصل للدار، كلشي غادي يسولها فين كانت المختار ولطيفه. عمر غيقول ليها مالكي ساكته؟ غتقول ليه مشيت مع زينب وداتني عند عمك الراضي وقال لي بزاف د الحوايج ما كنتش عارفاها. سلامات غيقول شي واحد يفهمني اش داك انتي عند الراضي ياك لاباس؟ غتقول لهم توريا ماما بابا بغيت نهضر معاكم بوحدكم. لطيفه غتسول توريا على اشنو وقع عند الراضي. المختار غادي يقول لها هضري، فغتقول ليه بابا انا بغيت نطلق من عمر. لطيفه والمختار غيتصدموا. انتقلوا عند عصام غيشرب الدواء ديالو في الحمام وغادي يخرج غيلقى زينب كانت باكيه. غيقول لها سمحي لي على داكشي اللي قال بابا، غير مسحيها فيا زينب. زينب غتكون معصبه وما عجبهاش الحال لانه نزل من الشرف ديالها. غيقول لها عصام والله ما كنت عارف ان بابا جاب توريا باش يلوي للدين ديال عمر كيبقى ولد عمي. غتقول ليه زينب ولكن داكشي اللي قال بابا كره بزاف حشومه عليه باش يقول داكشي اللي فيا واللي ما فياش، حدا اللي يسوى واللي ما يسواش وحداها هي بالضبط، وهو عارف انني موقع بيني وبين عمر والو. غيقول لها عرفت هو ما كانش خاصو يقول داك الهضره عليك، ولكن انتي عارفه هادشي كنديروه بزز منا باش نجيبو جداتي. غتقول ليه على جداتك سيدي، ديروا اللي بغيتو وديروا اللي بغيتو قولوا اللي بغيتو، المهم غير بعدو مني، وداكشي اللي بيني وبين عمر من حقي انا، ماشي من حقو ياخدو ويوصل داكشي اللي بغا. كتسمع حيت احسن حاجه وقعت لي في حياتي هي عمر، ماشي من حقه يدمرها ويوسخها.
غيقول ليها عاودي اشنو قلتي، وغادي يشدها من فمها. غتقول ليه انا كنت كنبغيه وغنبقى كنبغيه، عرفتي علاش؟ حيت هو احسن منكم ونقي عليكم. غادي يصرفقها. منين غادي حل الراضي الباب عليهم، عصام غادي يعنق زينب وغيقول ليه الراضي مالكم ياك ما مخاصمين؟ غيقول ليه عصام لا ماشي شي حاجه غير داكشي ديال ديما. غنشوفوا الراضي مشى. عصام غيقول زينب ما بغيتش نوريك شكون هو عصام ديال بصح، وغادي يخليها كتبكي. ننتقلوا عند توريا. غتقول لهم عمر كان معيشني في الكذوب، وعمو الراضي هو اللي قال لي كاع داكشي اللي كان مخبي عليا. غيسولها المختار اشنو كان مخبي. غتقول ليه هو راه ما كيحملش عمو وباغي ينتقم منه. هو بالنسبه ليه هو اللي قتل ليه والديه ودا ليه رزقه، وحتى جداه اللي كيوهمنا انه كيبغيها هو جابها ليه ومنعو باش يشوفها، غير باش يحسوا بداكشي اللي حس فاش ماتوا والديه. المختار غيقول ليها انا النهار الاول عارفو ما ساويش. لطيفه غتقول لهم انا هاد الهضره ما دخلاش ليا راسي. توريا غتقول لهم خاصكم تعرفوا ان عمر كان كيعرف زينب وكان خاطبها وما قالهاش حيت تفلى عليها وهرب وجا لكازا. كون ما عمو ما زوجهاش العصام كون غيقول مختار اش دار، واش دار شي مصيبه. لطيفه غتقول لهم انا هادشي راه ما دخلش ليا العقلي. المختار بقى كيغوت. لطيفه كتهدنو وغتقول توريا دابا انتي ما كتعرفيش الراضي وتقتي وانتي ما كتعرفيش شكون هو. سمعي لراجلك، عمر كيحماق عليك وشريكه بنتي. غتقول ليها توريا كون كان كيحماق عليا ما غاديش يخبي عليا. المختار غيقول ليها واش مازال ما بغيتيش تفهمي؟ ما بغاتش بغيتو يسمع باش نوريه يضحك على بنات المختار سلامات. انا غادي نوريه شكون انا. عمر كان برا كيسمع الغوات ديال سلامات وجالس شويه. غادي تخرج توريا. غيقول لها عمر اشنو وقع في دار راضي. غتقول ليه طلقني. غيقول لها علاش؟ اش درت؟ واش درت لك شي حاجه؟ يالله كنا مزيانين. توريا شنو قال لك الراضي؟ غتقول ليه المشكله ماشي في الراضي، المشكله فيك، خبيتي عليا وهذه اكثر حاجه ما تخلينيش نثيق فيك. كتسولني اش قال لي الراضي؟ قال لي بلي مانعو يشوف مو. قلتي لي هادي؟ قال لي كنتي خاطب زينب. غيقول ليها هادشي راه كنت ناوي نعاودو ليك، كان خاصني غير شويه الوقت. غتقول ليه ما قلتي لي والو وانا قلت لك كل شيء، قلت لك اكثر حاجه ما عاودتها لحتى شي واحد، حيت ثقت فيك وقلت لك وعاودت لك قبل ما نقولها الوالديه. حيت ثقت فيك. انا اصلا عندي مشكل، انا اصلا مخلوعه من الزواج، وكنت كنحاول نتصالح مع بزاف ديال الحوايج حيت كنت باغا نعيش معاك، لكن ما عاونتينيش عمر، ما نقدرش نكمل. عمر تلف ما عرف ما يقول. غي تخرج لطيفه والمختار وغيقول ليه عمي خالتي سمعتو توريا اشنو قالت؟ بغاتني نطلقها. غتقول ليه لطيفه بدل الساعه بخرى خلي النفوس تهدن. المختار غيقول ليه سير الله يعاونك من بعد نهضروا. غادي يمشي عند جداه وغيقول لها ميمتي خاصنا نمشيو من هنا. لطيفه غتقول ليه عمر خلي المراه مرتاحه ما تخافش غادي نتهلاو فيها، هي ما عندها حتى شي دخل في هذا الشيء. غيقول لهم الله يجازيكم بخير وغادي يمشي. المختار غيقول لها لطيفه يا قلت ليك هادشي ما دخلش ليا للدماغ. غتقول ليه اللي ما خصوش يدخل لك للدماغ هو داك الراضي اللي هز البنت وداها عنده وعمرها على راجلها. انا متاكده ان عمر ما عنده حتى شي علاقه بهادشي، انا متاكده. غيقول لها لطيفه واش انتي عارفه شي حاجه؟ غتقول ليه انا عارفه واحد الحاجه لكن ما تقولهاش لتوريا. نهار العرس كنت كنقلب على عمر شفته هو وزينب، بالحق قال لي ما بيناتهم حتى شي حاجه وحلف ليا. مختار غيقول ليها واش قال لي كان خاطبها؟ غتقول ليه لا. غيقول ليها اذا كذب. في هاد اللحظه غادي تجي امال غتقول لهم بابا سفيان ويوسف شدوهم البوليس. كان هذا آخر مشهد من حلقة اليوم، كنتمنى ينال إعجابكم ونتلاقاو إن شاء الله في الحلقة المقبلة. ما تنساوش ديروا جيم وتشتركوا في القناة وكذلك تفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات.